كل حركة للقوات الأجنبية في العراق، بما في ذلك القوات الأمريكية، هي بموافقة الحكومة العراقية، جوا، بحرا، برا، أي داخل العراق، دخول العراق، كل هذه عمليات كلها بالتنسيق والتعاون وموافقة العراق على مثل هذه الأعمال.